السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد في القناة اللي هي قناتكم. كنتمنى ان شاء الله تلقاكم هذا الصباح ان شاء الله بخير وعلى خير، يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن احوالكم. جبت لكم يعني قنبلة الموسم وواحد الوصفة رائعة. اول مرة على القناة غادي ندير معكم وصفة، وان شاء الله غيكونوا وصفات ان شاء الله قادمة. انايا درت هاد الخلطة السحرية في هاد القرعة ديال الدجاج، تكون محكمة الغلق وتكون معقمة طبيعة الحال. جبت لكم وصفة ديال زيادة في الوزن في وقت قياسي. الوصفة اللي تقدري تكوني كتقلبي عليها من شحال هادي وما لقيتيهاش، وصفة سحرية الصراحة ورائعة وزوينة بزاف. شنو هي هذه الوصفة؟ غادي يكون شويه ديال الشوفان، 100 غرام ديال الشوفان، 100 غرام ديال الجلجلان. راه انا درت لكم نصف المقادير هنايا في الجانب ديال الفيديو كيف ما كتشوفوا. غديروا شويه من الحاجه، تقدروا ديروا حتى 100 غرام، يدوز لكم واحد تقريبا 10 ايام. هذه الكميه تقدر تدوز لكم اسبوع تقريبا. كميه سهله، زعما الطريقه سهله وبسيطه بسيطه بسيطه. الشيء السحري فيها والعنصر السحري فيها هو الشوفان البنات مع الحليب سخون، راه رائع وعنده واحد نتيجه مبهره. الى ضفتوا الشوفان مع الحليب سخون سبحان الله، مع شي حاجه حلوه، يعني تزيدوا التمر والزبيب. انا حليت بالتمر والزبيب والعسل والمذاق رائع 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 البنات. شنو هو اللي خلاني ندير معكم هذه الوصفه؟ انها وصفه يعني سهله بسيطه بمكونات طبيعيه، والاهم انها صالحه للنساء الحوامل، للنساء الرضع، وايضا للاطفال. يعني ما فيها حتى شي حاجه اللي هي غادي خايبه ولا شي حاجه اللي هي ماشي مزيانه. كتعطي نتيجه يعني في ظرف اسبوع. زوينه بزاف وسهله. غادي تشوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير، غادي ندوزو للمطبخ ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش انا حضرت هاد الوصفه اللي هي كيف ما كتشوفوا مكونات موجوده في كل بيت. غادي ندوزو لطريقه التحضير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا الكاوكاو، غادي نحمرو شويه في المقله، وغادي نحمر اللوز، غادي نحمر شويه الجلجلان، شويه ديال الشوفان حتى هو غادي نحمرو، وعندي اللوز وعندي التمر والزبيب هو اللي غادي نحلي به مع العسل. وضروري حليب كامل الدسم، خاصو يكون عندكم حليب كامل الدسم، كيعاون بزاف. والحليب ملي كيكون سخون كيعطي واحد المفعول، وكيخلي المواد ديال هذه الوصفه كتطلق المفعول ديالها، وكتطلق الحلاوه ديال السكر، الحلاوه ديال التمر وديال الزبيب، اللي هي حلاوه طبيعيه وفي نفس الوقت حلاوه زوينه بزاف. تبعوا معايا الوصفه من الاول حتى الاخر، وكنتمنى تعجبكم الوصفه. اللي كيزور قناتي لاول مره يدعمني بلايك وتعليق واشتراك، وندوزو لطريقه التحضير. غادي نجيب المقله وغادي نحمر فيه هاد المكونات باش غادي نطحنهم ان شاء الله. من بعد ما جبت المقله غادي نخليها حتى تسخن شويه، غادي ندوز فيها هاد الكاوكاو، في نفس المقله غادي نحمر اللوز، مره برا نحركو بحال هكا. الكميه تقدروا تستعملوا الكميه اللي بغيتوا، المهم نتوما ملي غادي تطحنوا
غادي ديروه في واحد الحك ديال الدجاج محكم معقم، تسدوه وكل نهار يوميا تحاولوا تاكلوا، ديروا 2 معالق كبار في الحليب يكون سخون، وغادي تحركوه وتشربوه ان شاء الله، وغادي يعطيكم ان شاء الله النتيجه من اول اسبوع. كنتمنى تجربوا الوصفه وما تحقروش الوصفه، تشوفوا المكونات هكا بسيطه وسهله، ما تستهينوش بالمكونات المكونات الغنيه بالكالوري، وغنيه غنيه بالفيتامين كيف ما كتعرفوا. صافي ملي حمرت اللوز غادي ندوز للجلجلان، حتى هو غير تحميره هكا خفيفه. نتوما عارفين الجلجلان دغيا كيتحمر. المقله سخونه، كما كتشوفوا راني كنحمر يعني كميه بكميه، يعني كل حاجه على حده. كيف ما كتشوفوا راه القيمه الغذائيه ديال الجلجلان وديال هاد المكسرات كاملين راه شي حاجه اللي لا داعي لاني نعاود نقولها، يعني صراحه شي حاجه قيمه غذائيه رائعه وزوينه بزاف. لا المعادن اللي كتحتوي عليه الجلجلان، لا الزيوت، لا يعني كل شيء. اللوز حتى هو كيحتوي على زيوت مهمه ورائعه. ما نهضروش على الشوفان اللي القيمه الغذائيه اللي فيه، ومعروف في زياده الوزن، وايضا في نقصان الوزن. شنو هو الفرق؟ يعني الا زدتوا على الشوفان، سبحان الله، الا زدتوا على الشوفان الحليب بارد وخالي من الدسم، هذا كيؤدي الى النحافه. بالعكس الى زدتي الحليب سخون وزدتي شي ماده سكريه، ولا مثلا العسل ولا التمر كيف ما قلت لكم، باش تحليوه، سبحان الله كتولي السعرات الحراريه اللي فيه كتولي عاليه بزاف، وبذلك كتولي بلاصه ما تكون وصفه ديال زياده في الوزن كتولي ديال النحافه. سبحان الله. سبحان الله العظيم. هذا الشيء اللي يعني معلومات رائعه وزوينه بزاف، يعني قلبت عليها، واطباء اللي قالوا هذه المعلومات، يعني انا ما كنقولش شي حاجه من راسي. وهذه الوصفه خصوصا هذه الوصفه راه جربتها صديقه عزيزه عليا ونجحت معها، سبحان الله. كانت فيها 50 كيلو، دابا تبارك الله 70 كيلو فيها. و ما غاديش يعني ماشي هذاك السمنه المفرطه الخايبه، ولكن تكونوا عندها لي هونش، تكونوا عندها الاجزاء الانثويه، وبذلك يعني حصلت على جسم متناسق وجسم يعني رائع. والاهم من هذا الصحه جيده. يعني هذا الشيء كامل حنا كنقلبوا شي حاجه اللي هي صحيه، وفي نفس الوقت كتعطينا شي حاجه اللي نفرحوا بها، نتيجه نفرحوا بها، ونكونوا كلنا ان شاء الله ناشطين وفرحانين. كنتمنى البنات تعجبكم الوصفه، تجربوها وتنال اعجابكم. تبعوا معايا الوصفه من الاول حتى الاخر باش تعرفوا الطريقه كيفاش كملت وكيفاش درت هذا الشيء كامل. المهم انا ما قلتش لكم مازال كيفاش تستعملوا الوصفه كيفاش غادي تستعملوها. 2 معالق كبار غادي نديرهم في الحليب سخون، ندير 2 معالق ديال هذاك المسحوق اللي صايبت، 2 معالق منه في حليب سخون. انا خديت 2 تمرات وكميه من الزبيب، طحنتهم في مولينيكس كما كتشوفوا. انايا كلشي غادي نطحنو في هاد مولينيكس، ومن بعد حليت به هذاك الكميه. خديت 2 معالق كبار وخلطته في 250 مليلتر ديال الحليب، وزدت عليه هذيك الكميه ديال التمر والعسل، وكلي وشربته وفطرت به على الريق. تفطروا به على الريق، وفي العشيه تقدروا ملي قبل ما تجوا تنعسوا تشربوا تاني كاس واحد اخر كبير، و2 معالق دائما 2 معالق كبار. ها هي الكميه طحنتها غادي نحلي بها.
صراحة سهلة بسيطة ورائعة بزاف كما كتشوفوا. المهم هذه هي الوصفة ديال هذا النهار، كنتمنى تعجبكم وتنال اعجابكم اخواتي. بقاو من اول فيديو حتى لاخر الفيديو باش تكملوا الطريقه، وكنتمنى ما نكونش ثقلت عليكم وما نكونش ضيفه ثقيله على قلوبكم ان شاء الله. الجلجلان، اللوز، الشوفان والكاوكاو بحال هكا. صافي غادي نخلطهم. غادي نخدم يدي هكا باش تدخل كلشي يدخل في بعضياته. الصراحه كيجي زوين، كيجي بحال سلو غير هو بهاد المكونات. الصراحه كيجي رائع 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 اكثر من رائع. اللي عنده القرقاع يقدر يزيد القرقاع حتى هو مزيان بزاف للزياده في الوزن. صافي هذا هو شنو سميتو اللي غادي ندير دابا. غادي نجيب تقريبا القدر اللي غادي تشربوا ديال الحليب. غادي ناخذ كاس ديال الحليب، غادي نطيبو ونفيضو مزيان، وغادي نخلط 2 معالق من هذا الخليط ونوريكم النتيجه. الحليب خاصو يكون كامل الدسم، يكون فيه جميع المكونات ديالو، يكون حليب كامل. غادي نسخن واحد الكميه. انا نصحت بكاس في الصباح على الريق، وكاس في العشيه، وكاس قبل ما تنعسوا. النتيجه كتكون في خلال اسبوع. الزياده في الوزن كيكون ملحوظ وكيكون رائع. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه واكيد غادي تعجبكم. غادي نطيب هاد القدر ديال الحليب. بالنسبه للتمر غتسولوني على التمر والزبيب فينا هو اللي غادي نحلي به، هو والعسل. يعني غيكونوا بحال بلاصه ما ندير السكر غادي ندير هاد الزبيب والعسل والتمر. يعني حلاوه طبيعيه وحلاوه مفيده للجسم، وفي نفس الوقت كتعطي مفعول رائع. كيف ما كتشوفوا من بعد ما طاب ليا الحليب كناخذ كاس. الكميه اللي غادي تاخذوا من الاحسن تكون كميه وفيره، تقريبا 4 يطرو في الصباح و4 يطرو في العشيه بحال هكا. وغادي تاخذوا، انا خديت الكميه كامله درتها هنايا درتها في هاد القرعه ديال الدجاج اللي هي معقمه ومحكمه الاغلاق. غادي تاخذوا 2 معالق. وغادي ناخذ هاد الكميه اللي غادي تحلي ليا. انا خديت 2 تمرات وواحد شويه ديال الزبيب. بالاضافه الى ملعقه كبيره ديال العسل. صافي غادي نحرك الخليط بحال هكا. صدقوني راه الشوفان مع الحليب السخون والجلجلان مع الحليب السخون كيعطي نتيجه رائعه بالنسبه للزياده في الوزن. واكيد غادي اكيد يعني التمر غني عن التعريف والقرقاع.
كيجي بهذا الشكل رائع صراحه، زوين بزاف. اكيد غادي يعجبكم، كنتمنى تجربوا الوصفه وتنال اعجاب الجميع باذن الله.